السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي بخير؟ كلشي هو هذاك؟ صبحتوا؟ حنا اليوم تتواجدوا في سوق عين عوده. حنا عند با الدكالي اللي خاصها شي حاجة في عين عوده. هما عنده البيكالات، عنده المليح وعنده الملح من هذا الشيء في عين عوده. اللي بغى يجي عنده حتى المحل، يجي عنده حي الناصر حدا الحمام، تما حدا واحد الحمام فيه لاصر، حمام رياض، راه عنده المحل تما. المهم خيرات بيكالات، راه عنده البيتوين، عنده الماركات زوينين كما كتشوفوا، عنده ال pièces خاصها شي سارج، شي pneu، شي chambres. حنا المهم يلاه بدينا الجولة ديالنا. خاصها شي حاجة يجي عند با دكالي، مرحبا به. هما الاخوان، الله يسر الامور للجميع، الله يسخر لك با دكالي. شحال هادي ما مشيت للخميسات، الله يحفظك. حنا عزيزين السلعة ديال الرقيق العزلة، اللي بغى يعزل شي حاجة عند ياسين عين عوده. كيما تشوفوا مرحبا، نصور السلعة. هانتوما العزال الحوايج، كلشي ديال برا، جزيرة الوقواق عين عوده، قندهار تنقول لها انا. دايرة بالماء، دايرة بالماء. الله يسر الجميع، الله يسخرك خي ياسين، الله يحفظك خويا. علي عزيز. المهم اخوان، هز سويرتات. السلعة ديال هالابا ديال العزلة. هانتوما الاخوان اللي خاصها شي bande ديال ال cheville، ديال les mollets، ديال الظهر، ديال الركابي، كلشي كامل في عين عوده، 2 عين عوده، التاريخ ديال 15/6/2026. هانتوما الاخوان اللي خاصها تقشيره رخيصة، 2 دراهم، كاين الطويلة كاين القصيرة، كاينه حتى الجملة، قول لي. كاين حتى الجملة. خاصها شي حاجة مرحبا، ها تيبيع الجملة وال détail. ها هي 40 ريال، طويلة قصيرة 40 ريال. قول لي النمرة وهي، قول لي النمرة. قولها لهم انت. 0 0 6 45 12 11 62 44. 0 6 45 12 11، عاوتاني زيد. 62 44. 2 دراهم، لا لا، 2 دراهم. هانتوما الاخوان مازال داكشي ديال ال droguerie، الصديق راه تيبيع الجملة وال détail. مرادو الناس. كاين السلعة تبارك الله، خاصها شي حاجة يجي عنده العين عوده، تيبيع الجملة وال détail. هانتوما الاخوان كما كتشوفوا اللي خاصها شي حاجة بالجملة وبال détail عند عمر، راه كاين جد دخلان ديال صحاب الحوايج ديال جيت الاخر ديال الصور بحال هكا موجد، كاين في الدخلة ديالو، خاصها الجملة، خاصو ال détail. 260 واحد، 2 ب 500، 2 ب 500، 2 ب 500. هانتوما الاخوان هادشي كامل متواجد في السوق ديال 2 عين عوده، السوق ديال الخيرات كلها كاينه موجودة في عين عوده. اسمح لي، الله يسخر. لا جرينا عليها. هانتوما اصحاب القرعة، لما كانت قرعه قرعه كاع تفوريها المراة. مليح اخويا. هانتوما عندنا المليح، عندنا السوق، عندنا السلعة، عندنا راس السوق. هانتوما وري الناس، عطي الناس، قولوا ما كاين باس. الشيطان وطن قدرانا هو الحبيب. الله يبارك، عندك يدك اخويا، عندك يدك. هو الحبيب. الفراق صعيب. فرماج يا الحبيب، فرماج الاحمر، فرماج الاحمر، فرماج الاحمر. راه كاين. لا اخويا وليد. الله يبارك فيك، عطي الناس، قول لهم فين بغا يجيو عندك، قول لهم فين. مرحبا بكم. قول لهم حنا في اثنين، وفين غير اثنين فين تلقاوك؟ قول لهم بلاصتك في الشارع. لا اخويا في شارع دكاله. شارع دكاله في عين عوده. الجردة ديال اللعاب. حدا الجرده ديال اللعاب. ومرحبا بالجميع. مرحبا بكم اسيدي. مرحبا بالناس. تنسله جديدة ديال عين عوده والنواحي. اللي عنده ياكل واللي ما عندوش ياكل. مرحبا. شيل يلا. مرحبا بكم. واش راه كاين؟ ها انتوما. يا هو. قطع الناس، اعطي الناس. يا سيدي العين مليح الثمن طيح. الله يسخر، الله يبارك. امين السي وليد، تشكروك. الله يحفظك، الله يسهل عليك، الله يفتح عليك. ها الخضار، هادشي خضرة تبارك الله. وانتم الاخوان خضار تبارك الله، تبارك الله كلشي في عين عوده اللي بغى يتقداه تبارك الله الخيرات موجودة. اصحاب النعناع، اصحاب فليو. اصحاب فليو، اصحاب الزعتر البيض بلدي. شو هما كلشي رخيص هنايا. ديراني الشق الدجاج البلدي بيبي قنية، ها قنية. تا هما اللي خاصو شي بيبي غادي شي زردة. مرحبا مرحبا، اللي خاصها شي زردة مرحبا به. كلشي جا في عين عودة. مرحبا، خلصت لكم الزردة. مرحبا. هانتوما الاخوان اللي خاصها الكركاع، اللوز مقلي، الزبيب، التمر، كلشي هادشي في عين عودة. تهلاو ليا في راسكم، تحياتي لكم. شحال الحامض؟ 100 ريال الحامض. يبغى يدير شي عصير اصحاب الشرموله، اصحاب الدجاج. هات.